السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اهلا بكم في قناتي. لو اول مره تشوفيني حابه اقولك انك نورت القناه، وياريت تشتركي فيها وتفعلي زر الجرس عشان نشوف بعض تاني ان شاء الله. ازيكم يا احلى الناس؟ عاملين ايه؟ اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. احنا النهارده زي ما انت شايفه طبعا الفيديو بيتكلم عن نفسه. احنا الروتين بتاعنا بنغسل المواعين. كان عندي كميه مواعين زي كل مره بتبقى كتيره يعني، فانا بحب المواعين من لما بتكتر عليا بحب اصورها. مش كل الاوقات بيبقى عندي المنظر ده او المواعين بتبقى كتيره كده، لا بس انا بخصص الفيديوهات لما يكون عندي مواعين كتيره بعمل فيديو عليها يعني. بس فزي ما انت شايفه المواعين عادي بغسل بالميه والصابون وبسلك عادي اللي هو العادي الفلت ده البلدي، بيخلي المواعين حلوه بتنضف وانا برتاح له يعني. السلك ده بيخلي المواعين مش زي التاني اللي بتتباع كده في علبه. دي بتبقى حلوه خالص في البوتاجاز في تنظيف الاستانلس وكده. اما لو عندك ألمونيوم بيبقى حلو معاكي السلك البلدي العادي اللي هو الخشن ده، بيخلي الألمونيوم معاكي بيلمع كده ونضيف. انا هنا في الفيديو ما عملتش اي خلطات ولا عملت اي حاجه، هو الصابون بس اللي اي صابون عندك، بريل اي حاجه بتغسلي بيها بيطلع معاكي. ما كانش يعني في دماغي ان انا اعمل خلطه يعني انضف بيها. انا خدت ميه سخنه يعني تكون مش سخنه قوي يعني دافيه شويه ايدك تستحملها، وغسلت كل المواعين بالميه العادي، نضفت كل الاطباق كلها بنفس الشكل ده بحيث لو في اي بقايا اكل او اي حاجه بتنزل. وزي ما انت شايف انا بغسل الطبق تحس ان هو نضيف، بس عشان خاطر الميه السخنه لما بتنزل عليه بتنضفه. وبعد كده بعد ما غسلت كل المواعين زي ما انت شايفه كده، انا مواعين كانت عندي كتير صراحه عشان كان عندي فتره امتحانات، فكان غصب عني كنت مأهملة شويه في البيت عشان خاطر الامتحانات وكده يعني. وبدأت كده اول ما بدأت انضف كده قلت افتح معاكم كده نعمل فيديو مع بعض. نعمل روتين دي، في ناس بتحب الفيديوهات دي طبيعتها، وفي ناس بتحب برضو فيديوهات اللي هي التنظيم والافكار، كل ده ان شاء الله هنعمله مع بعض، والتجديد والكلام ده يعني. بحب الموضوع ده الافكار والديكورات، بس الحاجات دي بتبقى عايزه سيوله فلوس يعني. وانتوا شايفين يعني الفتره دي يعني الله يعين الناس، فهنشوف افكار كده مع بعض ان شاء الله بقى يعني بقى كل التكاليف ممكن نعملها. لو في تمام، مفيش ممكن نعمل حاجات عادي من عندنا من البيت بسيطه تغير الشكل تماما يعني. في حاجات بتبقى اسعارها رخيصة جدا، بس لما تحطيها في المكان الصح وتظهريها تديلها اي قيمة يعني. القيمة بتبقى قيمتها يعني تحسها ان هي غالية، مع انها بالعكس بتبقى رخيصة. ان شاء الله يعني هبدأ اعمل معاكم جولة كده ان شاء الله. وكده كده يعني ان شاء الله كل سنة وانتم طيبين، داخل علينا شهر رمضان، فهنبقى طبيعي طبعا نعمل اجواء كده رمضانية ونزين يعني البيت، نزين المطبخ. بحاجات اللي عندك تمام، ما عندكيش ممكن تجيبي حاجات زي ما قلت لك بسيطه يعني. وكل سنه وانتم طيبين ان شاء الله، يعود علينا وعليكم الايام بخير. فاعملوا لايك وشجعوني، وياريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. زي ما انت شايفه كده بعد ما غسلت كل المواعين وطلعت المصفى بقى بصفي كل المواعين اللي عندي. انا مش بحط يعني الصفايه بتنفعني ان انا الميه ما بتنزلش يعني على المطبخ، لا بتصفي بتبقى ناشفه، بالذات فترة الشتاء بتبقى حلوة بصراحة. ان الشتاء فين وفين الحاجة اللي لما بتنشف، فبالتالي بتأثر يعني على الخشب او على مثلا الألمونتال. ممكن يعمل برضو معاكي الرطوبة دي بتعمل معاكي ممكن روايح ان هي مش ناشفة يعني. وده طبعا نضف بقى الرخامة اللي هو قصدي اسفة الحوض، يعني بحس ان انا احس كده الدنيا حواليا بدأت تهدى لما لميت كل المواعين مع بعض وبدأت اغسلها وبدأت احطها في المية كده واغسلها، حسيت ان الدنيا حواليا اتلمت. بيبدأ معايا المطبخ يبان يعني ويظهر ان بدأ عليه ان هو فعلا لا نضف عن الاول. فده بالعكس بيديكي دعم وبيديكي تشجيع انك تكملي المطبخ. وممكن مهما يكون مواعين كتير صعوبة في التنظيف، لا بيخليكي تتشجعي ويكون عندك دعم انك تخلصي كل المطبخ. يعني طول ما واحد ما واقف في المطبخ بالمنظر مواعين كتير اي حاجة لازم تخلصيها، ما تكسليش يعني. طول ما انت وقفت خلاص كملي للاخر. اول ما تبداي تلمي المطبخ حواليك وتحطي كل حاجة في الحوض وتلمي كل حاجة
هتلاقي المطبخ بدأ يظهر معاكي ان هو نضيف ومرتب، مع انك انت لسه ما بدأتيش في اي حاجة. تعالي معايا نرجع كل حاجة في مكانها ونغسل الرخامة ونرجع تاني. عايزة اقول لكم بصراحة المساحة بتاعة الرخامة دي بصراحة بجد تحفة ورخيصة مش غالية. يا ريت تكون عندك في البيت، والله هتستفيدي منها خالص وهتنفعك في حاجات كتير في المرايات ورخامة. ولو عندك مطبخ برضو، يعني قلم منطل برضو ممكن لو غسلتيه تشديه بيه. لا هي بصراحة تحفة. وانا هنا هكون خلصت معاكم المطبخ. ان شاء الله اشوفك على خير الحلقة الجاية. مع السلامة.